ربنا دعاء وأديا لكل من دعا كسبتنا من سلمة ودلة وبدما نفوسنا لقاها قبل النفوس ربنا دعاء وأديا لكل من دعا وفيدو قبل من رب الألا وكسبها مهالنا أولاها قبل النفوس ربنا دعاء وأديا لكل من دعاها مفلحها مفسدها دناها لنكر وأمير قلاها قبل النفوس ربنا دعاء لا
إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله نبينا ونبنا به الله نبينا نبينا ونبنا به الله نبينا نبينا ونبنا به الله نبينا نبينا ونبنا به الله قد هوى يا عبادي فتصري الحمد لله نبينا نبينا ونبنا به الله قل لي هنانتي فولني وترحلا نبينا نبينا ونبنا به الله وسيقنا في وجهتي مقصصا مبجلا نبينا نبينا ونبنا به الله هو سيد ورئيس وهو بصير بلا بلاء نبينا نبينا ونبنا به الله سرتكم